ان شاء الله تزيد انت الاولى سيدي. زيد لا سيدي دير مع القهوه. والله سيدي من غير اجي دابا انت كاع كمل الحلقه اخويا. خارجين من كازا، خارجين. الله بسم الله. اش غيقول خويا عندنا ورقاتنا، عندنا كلشي. السلام عليكم سيدي. كنا غاديين إيفرو كنا غاديين وقفونا كرنا. من اشهر الطوموبيلات في السوق المغربي، محبوبه وشعبيه وعرفت اقبال كبير خصوصا في جيلها الثالث. ما خلاش شكون شراها؟ لا فورد فوكوس. كيف كتعرفوا فوق ماشي موديل كيعرف اقبال كبير، تيصعب على المصنع ينتج جيل جديد افضل وفي التوقعات محبي ديك الطوموبيل. واش فوكوس طورت الافضل؟ هذا هو سؤال الحلقه. اذا الفورد فوكوس قصه ديال 22 سنه دابا. هاكاك اسمع، انطلقت اول مره في 1898 وتباعت اكثر من 16 نسخه. والله لا بصح. شوف لك السيد واخويا بقى لك شويه وجيت بريزونتي معايا ولا في بلاصتي انت كاع. هي علاش لا، مرحبا. على اي كيف قال كريم، تباعت ازيد من 16 مليون نسخه. واضح ان الصانع الامريكي حقق ارباح كثيره بفضل هذا الموديل. اللي ما عارفينوش العديد من الناس هو ان الفورد فوكوس يتم تطويرها وتصنيعها واختبارها في المانيا في اول مصنع دارته فورد خارج البلد ديالها شحال هذه. اذا كاع لي فورد فوكوس اللي كتشوفوا في كل مكان في العالم تيتم تصنيعهم في المانيا. وقول لي هذيك انت عارفها السي كريم وكنتي باغي تقولها في بلاصتي؟ لا ديما التوبه اخويا. ها انت شوف هاي الكاميرا كتسجل ليها، كنت تسالي عيط ليها نمشي نفطر اخويا. تاجيك اجا صاحبي، اجا صاحبي تاجي والله يزيد. هذا الجيل الرابع ديال فورد فوكوس اللي تعطل شويه باش يدخل السوق المغربي، تطور التصميم الخارجي ديالو بشكل كبير وتم تزويدو بتقنيات جداد. معنا اليوم لا فينيسيون تيتانيوم بواطا فيتيس اوتوماتيك. على بركه الله نبداو التجربه. ما بداش الفطور هو الاول. معنا اليوم كريم الوكال فينيسيون كازاويه. على بركه الله نبداو الفطور. مزيانه هذه؟ لا مخيره هذه، عجباتني. والله يسلمك. من ناحيه التصميم، فورد بغات تعطي مظهر رياضي للفوكوس، داكشي باش هذا الجيل الجديد تصبح اطول قريب اكثر للارض والخطوط ديالو امتدوا القدام. لمسات جديده حولوا جذريا التصميم. لاحظوا هاد الخطوط على الكابو اللي ممتد اكثر للقدام ولا هابط على الشبكه الاماميه. الشكل ديال الشبكه الاماميه جايب ديال استون مارتين وكله الومنيوم في هاد لا فينيسيون تيتانيوم. مصابيح جداد ولكن ماشي اليد واخا في لا فينيسيون تيتانيوم، ولكن الاضواء ديال النهار اليد دو سيري في كاع لي فينيسيون. الجنب عندنا اخطوط جديده على مستوى البيبان. جوانت الومنيوم 17 بوس في هاد لا فينيسيون و16 مليون 16 بوس في لا فينيسيون اللي قبل منها. 16 مليون انت باينه شبه حديد اخويا. حقنا في الحديد كلينا في العدس. في هذا الجيل الجديد فوكوس خدمات على الجزء اللوراني اللي ولا كوبيكتر. الا مشينا للجنب غادي نلقاو اضواء جداد لاليد في هاد لا فينيسيون تيتانيوم، جناح خلفي جديد وكذلك الاسم ديال الموديل اللي كتبوه باحرف كبار وباينين. بالفعل الفورد قدمت تصميم جديد ديال الفوكوس، ولكن بلا ما تخاطر بزاف بحكم ان هذا الموديل خصو يجذب اكبر عدد ممكن ديال الناس. عطيوني الاراء ديالكم في لي كومونتير على التصميم الخارجي ديالها. وانا ما عطيكش الراي ديالي. تا خويا راه قلت لك قربتي تقدم في بلاصتي، راه جي دابا انت كاع كمل الحلقه اخويا. خيرك وطير اطير ويا سلام لي باف بوز اسيدي. والله لا بلان. كل دقيقة بشوفتك أدور. الداخل تصميم تطور وحرصوا على الاستعمال بمواد اللي الجودة ديالهم مزيانة.
اول حاجه طابلو دبور لا فينيسيون ديالو ولات راقيه اكثر بفضل هذا البلاستيك على شكل الومنيوم الوسط، بلاستيك موسي هنا الفوق وبزاف ديال البلايص اخرين. كنلاحظوا كذلك ان فورد حرصوا على انهم يخفوا من كميه البلاستيك دور اللي باقي كنلقاو في بعض البلايص. رغم ذلك من ابرز المواصفات الجداد في هذا الفوكس كات اولا اكرون تاكتيل 8 بوس اللي في هذا لا فينيسيون فيه لو سيستم المعروف عند فورد سينك 3. من الميزات ديالو هو انك يمكن لك تخدم الموسيقى، لا كليم، الارسال والقراءه ديال الميساجات غير بار كوموند فوكال. يكفي انك تتكلم مع لو سيستم هو كيعطيك داكشي اللي بغيتي. تقدر تفرج في نتفليكس. نتفليكس الا تفرج في نتفليكس شكون غيسوق اخويا؟ ما نساوش كذلك باللي فيه لو جي بي اس، كاميرا خلفيه اللي تحسنات لا كاليتي ديالها، وما نساوش باللي لوندرويد اوتو والابل كار بلاي حتى هما خدامين. اكرون جديد استغلاتو فورد باش تخفف من كميه الازرار. تذكروا الجيل السابق لا فوكس 3 شحال كان طابلو دبور عامر بالازرار، الشيء اللي ما بقاش عملي في الوقت الحالي. وانا مالي هضرش معاك اخويا. هنا عندنا لا كليم اوتوماتيك، تحتها الويلا شارجر فين طبعا كتشارجي التليفون. عندنا غير بوكس ديال بواطوطو اللي كتشبه ديال الجاكوار، تحتها فرانامان الكتريك. هنا بلايص ديال لي غوبلي، وبطبيعه الحال اكودوار اللي فيها مساحه التخزين. نذكروا مواصفات اخرى موجوده في هذا لا فوكس: ريغولاتور ليميتور دو فيتيس، ديتيكتور ديال ستاسيونمون اللور والقدام، فولو مي هوم اللي كيخلي الاضواء بالليل شاعره واحد 10 ديال الثواني باش كتضوي لك الطريق فاش كتكون غادي على رجليك، الاضواء كيشعلوا تلقائيا، ديتيكتور دو بلوي، لي ريتروفيزور كيتجمعوا اوتوماتيكمون، الدخول والديماراج بلا ساروس، لي زيكليراج دومبيونس الى غير ذلك. ولكن العديد من هاد لي زوبسيون موجودين غير في هاد لا فينيسيون تيتانيوم ولا الكونيكتد. بما ان فورد زادت في المساحات فالداخل كيستافد من كثر ديال الاتساع، خصوصا البلايص اللور، وحتى الكوفر ولا كيتحمل 375 لتر مع الامكانيه تطويل المقاعد باش تربح كثر ديال المساحه. حاجه وحده اللي ناقصه اللور هي عدم وجود فتحات التكييف. شاسي جديد بالكامل سميتو سي 2، اكثر من 10 سنين وفورد كيطوروا فيه، وهذه اول مره كيخدموا به في الفوكس. عاونهم باش يخفوا من الوزن ديال الطوموبيل حتى تقريبا 88 كيلوغرام على حسب لا فينيسيون بطبيعه الحال، الشيء اللي خلى تلقائيا لا كونسوماسيون تزيد تنقص. عندنا في المغرب موتوريزاسيون وحده 1 لتر 520 شوفو في الاوتوماتيك والمانيوال، متوفره بجوج ديال النسخ، يا اما الهاتشباك 5 د البيبان اللي عندنا اليوم، ولا السيدان 4 د الابواب. يلا زيد بقى يزرب علينا هذا، زيد ان شاء الله تزيد انت الاولى سيدي. زيد لا سيدي دير مع القهوه، دير مع القهوه والله سيدي من صبر اخويا مشي معاك، طلع لي هذا النيز في راسي. بالنسبه لمتعه القياده والقياده بصفه عامه، صراحه كاع لي موديل ديال هذه الفئه تقريبا بحال، ولكن بالنسبه لي انا شخصيا الطوموبيل الاكثر متعه واللي كتحسك بالصلابه والمتانه في الطريق هي الفوكس وحتى الجولف. علاش ما تجيبليناش الجولف؟ وزيد معاه وخويا نجيب لك الجولف اش بغيت نجيبو الجولف. حاجه اخرى، في الجيل السابق كنا كنحسوا بتفاعليه عاديه جدا مع لا ديريكسيون. اللي جديد في هاد لا فوكس كات هما انهم خدموا بشكل كبير على هاد النقطه، ولات عندنا ثقه اكثر في التوجيه. بالنسبه للابوات ديالها اوتوماتيك وفيها 8 ديال السرعات، قادره تعطي اداء مزيان، ولكن ناقص شويه على بعض المنافسين. اللي مزيان هو ان اوضاع القياده متوفره دو سيري في الفينيسيون 3 ديال الفوكس. عندنا وضعيات الايكو، وضعيات النورمال، والوضعيات السبور اللي كتخلي التفاعل ديال الطوموبيل يولي اسرع. الصراحه ناقصين بزاف ديال الانظمه الامان بحال التنبيه النقطه العمياء، لو سيستم باش ما كتخرجش على لافوا ديالك، لو فريناج دورجونس، وبزاف د الانظمه اخرين. المرحله اللي كتعرفوها 0 ل 100 غنشوفوا هاد الفوكس شحال غادي تعطينا. على بركه الله. إذا درنا تقريبا 11 ل 8.2 مزيانة. إذا ضربنا تقريبا دورة على الطوموبيل كاملة.
اش بان لكم؟ عطوني الاراء ديالكم في لي كومونتير. كيف ديما مراجعه عامه، فورد قدمت لنا تصميم خارجي جديد ولكن حرصت على انها تبقى في الذوق ديال كل شيء. بالنسبه للداخل حتى هو تغير وتجهزات مزيان في هاد لافينيسيون تيتانيوم، ولكن باقي خصهم يزيدوا بعض الانظمه الامان باش تبقى هاد الفوكس قويه امام المنافسات ديالها. بالنسبه للطريق جربناها واللي مزيان هو لابواط اوتوماتيك ديالها، وانهم دايرين الانظمه ديال القياده دو سيري فيها. الصراحه بقيت غادي غير بالمود سبور فهو رائع. الا عجبتكم لا فيديو لايك وكومونتير وبارطاج، واللي مازال ما تابونا لاشين يوتيوب دابا يتابونا ويتفاعل مع الجرس. تهلاو. يا شمس العشية أوهي الليل وهنيئا لنا يعني أنا ولك. دير السمطة ولا بلاش؟ عندي دار صمتة خلينا هنيئا لنا هاد الماطوس ولك. يا مصاد اخويا الصاد. خويا دازت الحلقة مزيان. والله مخير. الله يسخر. امين. نسينا أيوب. هي. والله نسينا صبر. الله يدير الخير.